إذاعة صوت العرب من أمريكا تقدم لكم يا رب ما لي سواك يسر قلبي ويهديني إلى درب الرشاد، فجد لي يا كريم بفيض عفو وتوفيق يحقق لي مرادي. ابتهالات دينية. يأتيكم هذا البرنامج برعاية مؤسسة الحياة للإغاثة والتنمية. يا من تصدق مال الله تبذله في أوجه الخير، ما للمال نقصان، كم ضاعف الله مالا جاد صاحبه، إن السخاء بحكم الله رضوان. يا منفقا خلفا أعطيت منزلة، يا ممسكا تلفا تلقى وخسرا. تبرع في رمضان من خلال لايف. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الله ربي لا أريد سواه، فكم لله من لطف خفي. الله ربي لا أريد سواه، فكم لله من لطف خفي. سبحانه في أرضه وسماه، يدق خفاه عن فهم الذكي، فكم لله من لطف خفي. وكم أمر تساء به صباحا فتأتيك المسرة بالعشي. وكم يسر أتى من بعد عسر، وكم يسر أتى من بعد عسر، ففرج قربة القلب الشجي. اللهم صل وسلم وبارك عليه. ابتهالات دينية.
يأتيكم هذا البرنامج برعاية مؤسسة الحياة للإغاثة والتنمية.